رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة. يسألونك عن الأهلة. عن الأهلة. عن الأهلة. قل هي مواقيت للناس والحج. قل هي مواقيت للناس والحج. هي مواقيت. هي مواقيت. قل هي مواقيت للناس والحج. قل هي مواقيت للناس والحج. والحج. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. फिर से وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. देखें जेर ज़बर पेश को वाज़ेह करें. بأن تأتوا البيوت. بأن تأتوا البيوت. बयूता है. फिर से بأن بأن تأتوا البيوت من ظهورها. من ظهورها. ولكن البر من اتقى. ولكن البر من اتقى. ولكن البر من اتقى. ولكن البر من اتقى. من اتقى. من اتقى. وأتوا البيوت من أبوابها. وأتوا البيوت من أبوابها. واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا الله لعلكم تفلحون. لعلكم تفلحون. لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. إن الله لا يحب المعتدين. إن الله لا يحب المعتدين. يحب المعتدين. إن الله لا يحب المعتدين. إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. والفتنة أشد من القتل. والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام. ولا تقاتلوهم عند المسجد
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام الشهر الحرام بالشهر الحرام الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص والحرمات قصاص والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين फिर से وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله ولا تحلقوا رؤوسكم रा पे क्या है सही तरह से उसको पढ़ें वला ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية أو به أذى من رأسه ففدية ففدية من صيام أو صدقة أو نسك वक्फ कैसे करेंगे फिर से पढ़ें फफिदियतुम فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي
فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج फिर से 3 أيام في الحج 3 ता के नीचे क्या है? फिर से पढ़ें 3 في الحج و7 إذا رجعتم و7 إذا رجعتم फिर से فمن لم يجد فصيام تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام ज़ेर ज़बर का ख्याल रखें ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته